رجال الفن هنا، Masters of Art، MC حيدر on the mic، اركيو على ال beat. 2014، هذا القصف الثالث، 3-rap.com. راجع اضرب القوافي كالرصاص فيكم اسدد، طلق لساني حي قاتل ما مجبور لكم اهدد. كم من رابر ورا رابر سبني وما لقى رد، كم من عاهر شفت اختفى يوم اني فيهم عنهد. صليل السيوف صارم يرتفع جدل الحديد، قالوا ما غير اسلوبي لاني ما جيد التقليد. انا كيماوي مبيد والساحه فيها سرطان، الجرعة الاولى للتنبيه اخشوا ثورة البركان. اقذف همم من اوزان لو آن الاوان، الان انا مؤدي للرساله، ما محتاج لقب فنان، ما محتاج معجبات، ما محتاج كاميرات. احكم عني ب MP3، ما محتاج فيديو كليبات. الاستوديو اللي يسجل لك ما مرة ضبط اسلوبك، ولا الشاعر اللي يكتب لك كان هو سبب عيوبك. افتح دفتر الخليج والقى بياض التاريخ، يخشوا من كلمة عراقي وما نسمع بس الصريخ. طايل لسانك يا فنان وصرت السبعة ذا الاوطان، انت وتر بمثلث قانونك حتى تقاس خطوة الامريكان. تستهزئوا باحوالي، تتكلموا عن قتالي، ترى لولا خيانتكم ما كان اصبح احتلالي. والامريكي اللي تحكي عنه ملككم عنده عميل، لا تجبرني سب دولتكم لاني بديت لها اميل. انتم من يدعم داعش حتى لو تعطي استنكار، داعش ما هد شعره منا وراح تلقوهم بس تذكار. نبقى بوطننا احرار ما نحتاج دم الجناسي، ابي كويتي ام مصرية هذه ابسط المخازي. معكم عراقي اصيل فيني ثورة العشرين، لا زال بجسمي كيماوي من اثار حرب التسعين. انتم مزبلة التاريخ يا خليج الامريكان، فيكم مزروع القواعد لانكم راس الثعبان. اللي سبنا نسبه والبادي اظلم يا هذا، عرف رجوعي كان قاسي اذا لا تسأل لماذا. فهذا لهذا جاء رجاء يطلب فجاء، كلامي اصبح فجاء مفاجئ مفتت لفت لافتاتي تلفت لفتك لفة شي ما غيت الفتك ما اصبح مسحوقك تالف. هذه الأخيرة لعيون الجمهور طبعا. يا خليج الخرا، يعني ترى مو السكوت معناها انتم اقوياء ولا انتم اي شيء، لكن كل همنا جينا نجيكم كلام قوي.